السلام عليكم أصدقائي الأعزاء، نرجو أن تكونوا في أتم الصحة والعافية. أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. رغم استئناس القطط المنزلية الهادئة والمحببة لجميع البشر، إلا أن هذه القطط لها أقارب كبيرة هي عمالقة القطط. فالقطط البرية قد تكون مفترسة بامتياز، وتختلف في أشكالها وطباعها بناء على موطنها، وتشبه أشكال أغلب الأنواع نفس أشكال القطط المنزلية، لكنها تكون ذات أحجام كبيرة وذات طباع متقلبة، وقد لا تألف الإنسان، وغالبا لا تصلح بأن تكون حيوانات أليفة. ومعنا في هذا الفيديو 10 من أخطر سلالات القطط في العالم. ولكن أولا وفضلا لا تنسوا دعمنا بإعجاب، وتأكدوا من الاشتراك في القناة، وتفعيل الجرس لتتمكنوا من مشاهدة فيديوهاتنا القادمة. ونبدأ على بركة الله. رقم 10. قطة بالاس. قطة بالاس هي قطة برية صغيرة، موطنها الأراضي العشبية الجبلية والأراضي الشجرية في آسيا الوسطى والقوقاز. ويبلغ حجم قطة بالاس حجم قطة منزلية كبيرة، ويبلغ طول جسمها من 50 إلى 65 سنتيمترا. ومزيج قوام قطة بالاس الممتلئ وفراؤها الطويل الكثيف يجعلها تبدو قوية ولطيفة. وفراؤها سميك مع قضبان عمودية داكنة على الجسم والأطراف الأمامية، وتوجد حلقات سوداء واضحة على الذيل وبقع داكنة على الجبهة. والخدود بيضاء مع خطوط سوداء ضيقة تمتد من زوايا العينين. والأرجل أقصر نسبيا من تلك الخاصة بالقطط الأخرى. والأذنان منخفضة جدا ومتباعدة، والمخالب قصيرة بشكل غير عادي. ويمتلك الفك القصير عددا من الأسنان أقل من المعتاد بين القطط. ويعود موطن قطة بالاس إلى مناطق السهوب في آسيا الوسطى، حيث تعيش في أجزاء من كازاخستان وإيران وأفغانستان والهند. رقم 9. قط عناق الأرض. عناق الأرض من الحيوانات الثديية اللحمة والتي تتبع فصيلة السنوريات، وهو يعرف أيضا بأسماء عديدة أخرى، منها الوشق المصري والوشق الفارسي والوشق الإفريقي وأيضا بالكراكال. ويعتبر عناق الأرض سنورا شرسا متوسط الحجم، يصنف مع السنوريات الصغيرة، إلا أنه يعتبر أثقلها وأسرعها. ويصل معدل وزن ذكور عناق الأرض إلى ما بين 13 إلى 18 كيلوغراما، ويبلغ طوله حوالي 65 سنتيمترا. ولعناق الأرض قوائم أطول وجسم أكثر نحولا. وتعتبر آذان العناق الطويلة، والتي تنتهي بخصل طويلة من الفرو، أبرز المظاهر التي تميزه. ويصطاد العناق أثناء الليل بشكل رئيسي، إلا أنه يصطاد خلال النهار أيضا في المواسم الباردة. وتعتبر هذه الحيوانات انتقائية في أكلها، فهي لا تأكل الأمعاء وغيرها من الأعضاء الداخلية لذبيحتها، كما تقتلع فراء الطرائد الأكبر حجما. وتتفادى أكل الشعر عن طريق قص اللحم ونزعه عن الجلد بدقة. ويتميز العناق بمهارته في صيد الطيور، فهو قادر على التقاط أحدها أثناء طيرانه أو حتى أكثر من واحد في بعض الأحيان. ويحتفظ بعناق الأرض كحيوان منزلي في بعض الأحيان لسهولة استئناسه. رقم 8. الوشق الكندي. الوشق الكندي حيوان لاحم من فصيلة السنوريات يقطن أمريكا الشمالية، ويشابه الوشق الكندي باقي السنوريات المنتمية لجنس الوشق، فهو يمتلك فراء بنيا ضاربا إلى الفضي، وأذنان تنتهيان بخصل شعر مميزة، وله علامات ضاربة إلى السواد تظهر عند بعض الأفراد. ويصل وزنه إلى 11 كيلوغراما، ويتراوح طوله بين 80 و105 سنتيمترات. وتساعد قوائم الوشق الكندي الطويلة وذات الأكف العريضة المبطنة بالفراء على التنقل في الثلج الكثيف. ويستطيع الوشق أن يعرف أين يعض فريسته عن طريق أنيابه المليئة بالأعصاب بكثافة. والوشق الكندي حيوان انعزالي، فهو ينشط خلال فترة أوائل الصباح والغسق، ونادرا ما يظهر للعيان، حيث ينام معظم النهار وينشط نوعا ما أثناء الليل. وعندما يصطاد الوشق الكندي حيوانا ضخما لا يستطيع التهامه كله في جلسة واحدة، فإنه يجره إلى عرينه ويقوم بتغطيته بأوراق الأشجار اليابسة ليعود ويقتات عليه لاحقا. رقم 7. قط الأوسيلوت. الأوسيلوت، والمعروف أيضا باسم النمر القزم، هو قط بري يوجد في أمريكا الجنوبية، وله مظهر مشابه للقط المحلي، وله فرون يشبه فرو النمر واليغور. ونتيجة لذلك تم اصطياد مئات الآلاف من الأوسيلوت لأجل فرائها. ويتراوح طول الأوسيلوت ما بين 70 إلى 100 سنتيمترا، ويصل وزنه عادة من 8 إلى 18 كيلوغراما، على الرغم من تسجيل أفراد أكبر من ذلك بكثير.
ولدى الأوسيلوت فراء ناعم وأملس وأذنان مستديرتان وأرجل أمامية كبيرة نسبيا. وأنماط أغطية الأوسيلوت مختلفة بدءا باللون الكريمي حتى اللون البني المحمر أو الرمادي. والأوسيلوت كائن ليلي غالبا، وفي النزاعات الإقليمية يقاتل بشراسة وحتى الموت أحيانا. والأوسيلوت خلال النهار يبقى على الأشجار أو بين الأوراق الكثيفة. وتشير الدراسات إلى أن الأوسيلوت يتتبع ويجد فرائسه عبر مسارات الرائحة. ومع ذلك فلدى الأوسيلوت رؤية قوية وليلية أيضا. رقم 6. الوشق الأحمر، والمعروف أيضا باسم البوبكات، وهو قطة متوسطة الحجم موطنها أمريكا الشمالية. ويبلغ طول البوبكات البالغ من 50 إلى 125 سنتيمترا من الرأس إلى قاعدة ذيلها القصير المميز. ولها أشرطة سوداء مميزة على أرجلها الأمامية وذيل قصير أسود. وهو حيوان مفترس ويفضل الأرانب البرية، إلا أنه يصطاد الحشرات والدجاج والأوز والطيور الأخرى والقوارض الصغيرة. ويشبه الوشق الأحمر الأنواع الأخرى من جنس الوشق متوسطة الحجم، ولكنه في المتوسط أصغر الأنواع الأربعة. ومعطفه متغير على الرغم من أن لونه بني مائل للسمرة بشكل عام، مع وجود خطوط سوداء على الجسم وقضبان داكنة على الأرجل الأمامية والذيل. والوشق الأحمر لديه سمع وبصر حاد وحاسة شم جيدة، وهو متسلق ممتاز ويسبح عندما يحتاج إلى ذلك. رقم 5. قط المارجاي. المارجاي هو قط بري موطنه أمريكا الوسطى والجنوبية، وهو قط وحيد وليلي يعيش بشكل رئيسي في غابة أولية دائمة الخضرة. ويشبه إلى حد بعيد الأوسيلوت الأكبر في المظهر. ويزن قط المارجاي ما يزيد عن 4 كيلوغرام. ويبلغ طول جسمه ما يصل إلى 80 سنتيمترا. وفراؤه بني ومميز بالعديد من الصفوف ذات اللون البني الغامق والخطوط الطولية. والذيل به العديد من الأشرطة الداكنة وطرف أسود. والمارجاي هو متسلق أكثر مهارة من الأوسيلوت. ففي حين أن الأوسيلوت يلاحق في الغالب فريسته على الأرض، فقد يقضي المارجاي حياته بأكملها في الأشجار. ويقفز ويطارد الطيور والقردة عبر قمم الأشجار. وهو رشيق بشكل ملحوظ ويمكنه الإمساك بالفروع مع مخالبه الأمامية والخلفية. وهو قادر على القفز حتى 4 أمتار أفقيا. رقم 4. قط الأدغال، ويعرف أيضا بوشق المستنقعات، وهو حيوان ثديي لاحم من فصيلة القططيات. وتصنف هذه الحيوانات مع السنوريات الصغيرة المتوسطة الحجم، حيث يبلغ معدل طول جسد هذه الحيوانات 70 سنتيمترا. ويتراوح وزن هذه السنوريات من 4 إلى 16 كيلوغراما. ويختلف لون فراء هذه الحيوانات ويتراوح من الرمادي المصفر إلى البني المحمر. ويطلق على هذا الحيوان اسم وشق المستنقعات بسبب أذنيه المستدقتين واللتين تنتهيان بخصل قصيرة من الفراء. وأيضا بسبب قوائمه الطويلة التي تجعله يماثل وشقا صغيرا. وتسكن قطط الأدغال العديد من أصناف المساكن، مثل الغابات الاستوائية وضفاف الأنهار والبحيرات. وقد تعيش سنوريات الأدغال بالقرب من المنازل البشرية في بعض المناطق، ويعرف عنها بأنها تسكن المنازل المهجورة. رقم 3. قط ياغوروندي. ياغوروندي هي قطة برية موطنها الأمريكتان، وهي قطة متوسطة الحجم ذات أجسام نحيلة، ولها جسم ممدود وأرجل قصيرة نسبيا ورأس صغير يشبه السناجب، وأذنان صغيرتان مستديرتان وخطم قصير وذيل طويل. والمعطف ملون بشكل موحد مع بعض العلامات الباهتة على الأكثر على الوجه والبطن. وغالبا لون قط ياغوروندي بني ورمادي ضارب إلى السواد أو أسود، وقد يكون لون بعضها الآخر أصفر ضاربا إلى الأحمر. وبعض العلامات البيضاء والسوداء على الشفاه والأنف. ويبلغ ارتفاع الياغوروندي نحو 30 سنتيمترا عند الكتف. ويتراوح طولها بين 90 إلى 120 سنتيمترا. ويتراوح وزنها بين 9 إلى 14 كيلوغرام. ويتجول الياغوروندي خلال النهار ويأكل القوارض والطيور. رقم 2. الكوغار. الكوغار والمعروف أيضا باسم أسد الجبل. والكوغار حيوان من فصيلة السنوريات. وعلى الرغم من حجمه الكبير وخصائصه الجسدية، والتي توحي بأنه من الفصيلة النمرية كالأسد والببر واليغور، إلا أن الكوغار من فصيلة القطط، فهو قريب من القطط الأهلية جينيا أكثر من قرابته من الأسود الحقيقية. ويزأر الكوغار مثل القطط الكبيرة، كما أنه حيوان ليلي كالسنوريات الصغيرة. وللكوغار غالبا لون واحد منتظم، فقد يكون لونه ذهبي مائل إلى البني ويمكن أن يكون رماديا أو محمرا. ومع أن الكوغار قادر على الركض السريع،
إلا أنه في العادة يستخدم الكمائن لاصطياد فرائسه. ورغم خطورة الكوغار إلا أن الكثير من المغامرين يعشقون تربيته كحيوان أليف. رقم 1. قطة التنين الأخضر. وهو قط عادي لكن تم صبغه وقصه ليكون مثل التنين. وقامت مالكة لصالون عناية بالحيوانات الأليفة في مدينة يكاترونبورغ الروسية بإطلاق صيحة جديدة في عالم الفراء، حيث تقوم الشابة الروسية داريا كوتزي على تغيير مظهر القطط والكلاب ليتحول مظهرها إلى كائنات أخرى تماما. فيظهر هذا القط وقد تم تحويله إلى تنين أخضر، وهو قط ذو فرو رمادي في الأساس وتم تحويله، وأصبح جلده أخضر زمردي اللون. قامت بحلقه وتلوينه مثل ذيل التنين. وتقول داريا أن الصبغة التي تستخدمها صحية وسليمة ولا تؤثر سلبا على الحيوانات، وأن هذه الأصباغ مصنوعة من مستخلصات نباتية طبيعية، كما أن الحيوانات تستمتع بهذا التغيير على حد قولها. لكن القائمين على حماية الحيوانات صرحوا بأنه لا ينبغي صبغ الحيوانات أو دهنها لأي أسباب تجميلية، فيمكن أن يكون لهذا عواقب وخيمة. فمن المحتمل أن عملية الصباغة مرهقة للغاية للحيوانات الأليفة بسبب احتجازها وتقييدها أثناء إجراء عملية الصباغة. شكرا لكم أعزائي على المشاهدة. تحية طيبة لكم جميعا، ونلتقي بكم في الفيديو القادم على خير بإذن الله. في أمان الله ورعايته.